بجزيل النوال. أحمده سبحانه وأشكره على نعمائه في الغدو والآصال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة خالصة مخلصة تنجي من يوم لا بيع فيه ولا خلال. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله شريف النسب وكريم الخصال، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه خير صحب وآل والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآل. أما بعد، معاشر المسلمين، بناء العمران وانهياره مرتبط بالإنسان، والله سبحانه وتعالى استخلف الإنسان ليقوم بعمارة الأرض، ومن ثم فإن أسباب تقدم المجتمع وتأخره يعود بإذن الله إلى الإنسان نفسه، فالتغيير في الخارج لا يكون إلا حين يكون التغيير في النفوس. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وسنة الله أن الصالح يبقى لأن فيه نفع للبشرية، وغير الصالح لا يبقى لأنه لا نفع فيه. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. ألا فاتقوا الله رحمكم الله، واعلموا أن الصلاح لا يكون إلا بالإيمان الصحيح، فهو الذي يطبع النفس أو يطبع النفوس على الصدق والإخلاص والأمانة والعفاف ومحاسبة النفس وضبط نوازعها وإيثار الحق وسعة النظر وعلو الهمة والكرم والتضحية والتواضع والاستقامة والقناعة والسمع والطاعة والتزام النظام. هذا وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، فقد أمركم بذلك ربكم فقال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واحمي حوزة الدين وانصر عبادك المؤمنين واخذل الطغاة والملاحدة وسائر أعداء الملة والدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أعد بالحق والتوفيق والتسديد إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفقه لما تحب وترضى، وخذ بنصيحته للبر والتقوى، وارزقه البطانة الصالحة، وأعز به دينك وأعلى به كلمتك، واجعله نصرة للإسلام والمسلمين، واجمع به كلمة الحق واجمع به كلمة المسلمين على الحق والهدى يا رب العالمين. ووفقه وولي عهده وإخوانه وأعوانه للحق والهدى وكل ما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وبسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلهم رحمة لعبادك المؤمنين، واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم تول أمرهم واجمع شملهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم وجياع فأطعمهم وعراة فاكسهم وحفاة فاحملهم. اللهم قو عزائمهم وانصرهم نصرا مؤزرا. اللهم منزل الكتاب ومرجي السحاب وهازم الأحزاب اهزم اليهود الغاصبين الظالمين. اللهم منزل الكتاب ومرجي السحاب وهازم الأحزاب اهزم اليهود الغاصبين الظالمين. اللهم إنهم قد طغوا وبغوا وأفسدوا وآلوا. اللهم رد كيدهم في نحورهم واجعل دائرة السوء عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم
اللهم احفظنا من شر الاشرار وكيد الفجار ومن شر طوارق الليل والنهار. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.